بالنسبة لي انا كمدرب، كما قلت لك، سهل عليا الاموريه، سهل عليا، عطاني واحد لانه ال groupe ديالي وكاين واحد الاحترام كبير وكاين واحد التقبل كبير، ولكن الحضور تاع الجمهور البارح ديالنا من جلون وال speech اللي داروا، كما نقول الكلام اللي قالوا، يعني واحد الاحترافية اللي هي كبيرة بواحد الطريقة اللي هي عقلانيه، عطات واحد الثقة كبيره. ومن ثم كان عندي واحد الاحساس اللي مزيان انه كما كنقولوا زعما احترافية اللي كبيره. هذا الشيء ما شفناش، وهذا الشيء خاصنا نفتخروا به. وهذا الشيء شنو خاصو تستافد منه؟ هو انه ماشي تموت مع هذاك ال tenue، تقدر ما تموت مع هذاك ال tenue، ما يمكنش. يعني وهذاك الشيء اللي شفت انا اليوم صراحه، واخا نقدروا le niveau نكونوا احسن، ولكن كانت بعدا ديك الحر وهذا وما كاينش فقدان الامل، وتنتمنى تكبر. هذا درس. كاينين الدراري اللي عندهم تجربه في الفريق عارفين هذا الشيء، وكاين الدراري ما عندهمش تجربه، خاصهم يتعلموا من هذا الشيء ويحاولوا ياخذوه معاهم للمستقبل. وكما قلت السي سعيد، راه قلت لك شنو كاين. هذا راه هو هذا بالنسبة لي انايا شخصيا، كما قلت لك، راه في اول اتصال جاني من السي سعيد، جينا لهنايا، اتفقنا، درنا عهد بانه انا غادي نجي نموت مع الفريق في داخل الملعب، خارج الملعب، السي سعيد غادي يموت مع الفريق خارج الملعب. ومشى الحمد لله داك الشيء مزيان، ولكن الظروف دخلوا الاعداء، تحكموا فيا، تحكموا في الفريق، بغاو.